السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بهذا الفيديو قررت أسمعكم صوتي، بس يعني اعذرون صوتي مرة تعبان. بس دقيقة أعد أحاول يعني أفخمه وكذا وأجيكم دقيقة. طبعا بشد على أبكي على سام الهواء، أدري إنه للحين ما زال صوتي، بس إيش أسوي والله جست يعني حلقة مرة عورني وأنا قاعدة جد يعني الحين لو أقول يعني بيعورني بزيادة، فخم بشد لكم إن شاء الله بيكون صوتي جميل إن شاء الله بإذن الله. يلا بسم الله. أبكي على شام الهوى بعيون مظلوم مناضل، وأذوب في ساحاتها بين المساجد والمنازل. رباه سلم أهلها واحمي المخارج والمداخل، واحفظ بلاد المسلمين عن اليمائن والشمائل. مستضعفين فمن لهم يا رب غيرك في النوازل، مستمسكين بدينهم ودماؤهم عطر الجنادل. رفعوا الأكف تضرعوا عند الشدائد والزلازل، يا رب صن أعراضهم ونفوسهم من كل قاتل. طبعا بس إلى هنا يعني ما بيكمل الباقي، لأنه صراحة في كلمة عجزت على أنطق اللي هي هذه وما يخرج يعني. هذا أول شيء. ثاني شيء يعني ما حفظت له هذا، فشكرا. إن شاء الله يكون صوتي زين.